السلام عليكم. اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده جايبه لكم وصفه من الوصفات اللي دايما ليها مكانه خاصه على السفره وملهاش وقت معين. نقدر نعملها في عزومه، خروجه، جامعه عائليه، او حتى يوم عادي حابين نغير في الروتين. النهارده هنعمل مع بعض اللحمه المشويه على الفحم، الوصفه اللي كل الناس بتحبها واللي ريحتها بس كفيله انها تفتح النفس. بس عشان نطلع لحمه مشويه مظبوطه وتكون مستويه من جوه لازم نعرف شويه اسرار، زي ازاي نختار نوع اللحمه، ازاي نظبط التتبيله، ازاي نشوي على الفحم من غير ما اللحمه تنشف معانا او تتحرق. كل ده هنتكلم فيه النهارده خطوه بخطوه بتفاصيل كتير، كل ده عشان تطلع الوصفه مظبوطه معانا من اول مره. يلا بينا نبدا، بس قبل ما نبدا ما ننساش نصلي على الرسول. اول حاجه هنبدا بيها وهي اختيار اللحمه. لو هنشوي على الفحم يفضل نستخدم لحمه من اجزاء طريه في العجل، زي الريش او الفيليتو، وانا هنا استخدمت الفيليتو. واهم حاجة ان هو لازم يكون فيها نسبة دهون خفيفة عشان تخلي اللحمة معانا طرية، بس ما تكونش نسبة الدهون فيها كتيرة. هنغسل اللحمة بمية ونسيبها بقى تنشف كويس، ودي خطوة مهمة عشان التتبيلة تدخل جوه اللحمة. وبعد كده هنبدأ بقى نقطع اللحمة. واحنا بقى بنقطع اللحمة ناخد بالنا اللي احنا بنقطعها شرايح وسط، ولا ان هي تبقى رفيعة قوي فتتحرق مننا واحنا بنشوي، ولا ان هي تكون سميكة بعد ما تتشوي تبقى نية. وانا هنا كنت بوريكوا السمك بتاعها، ولا ان هي تخينة قوي ولا ان هي رفيعة قوي، وسط كده. ودي يعتبر انسب سمك عندي للشوي. ندخل بقى على تاني جزء معانا وهي التتبيلة. وسر اللحمة المشوية الناجحة هي مقاديرها المظبوطة. تعالوا بقى نشوف هنعملها ازاي. معايا اول حاجة كيلو من اللحمة المتقطعة شرايح، وبصلة كبيرة وطماطميتين وسط، وعندي كمان معلقتين كبار من العسل الابيض، ومعلقتين كبار من عصير الليمون، ومعايا كمان ربع كوباية خل وربع كوباية زيت. وبالنسبة عندي للبهارات فمعايا معلقة كبيرة من الفلفل الأسود، ومعلقة كبيرة من الملح، وربع معلقة صغيرة حبهان، ونص معلقة زعتر. وعندي بقى تركة مهمة ان احنا ما بنحطش ولا زبادي ولا لبن رايب في التتبيلة بتاعة اللحمة المشوية، لاننا لو حطيناهم هيغير طعم اللحمة. يلا بينا بقى نشوف هنتبلها ازاي. في الكبة هبدأ احط فيها البصلة الكبيرة والطماطميتين وهكون مقطعوهم، وبعد كده هنفرمهم في الكبة كويس قوي. هنفرمهم في الكبة لحد ما يكونوا ناعمين خالص. ولو في اي زوايد عندي على الكبة كده ما اتفرمتش هنبدأ بقى ننزلها بمعلقة عشان كلها تتفرم مع بعض. وبعد ما فرمناهم كويس قوي في بولة كبيرة بقى ومصفى هنبدأ نصفي فيها، عشان احنا هنا في التتبيلة بنكون محتاجين المية بس. وبعد بقى ما صفيناهم كويس هنبدأ نحط فيهم المكونات بتاعتنا. حطينا اول حاجة المعلقتين الكبار من عصير الليمون، وهننزل عليهم بربع كوباية زيت نباتي، والربع كوباية خل، هنبدأ بقى ننزل بالبهارات اللي هو الملح والفلفل الأسود والحبهان والزعتر، وهننزل عليهم بالمعلقتين الكبار من العسل الأبيض، وهنقلبهم كويس قوي مع بعض لحد ما يبقى عندنا خليط متجانس.
هنبدأ بقى نحط التتبيلة على اللحمة، ونتأكد بقى ان التتبيلة عندنا مغطية كويس اللحمة من كل الجوانب. وبعد ما هنحط التتبيلة كلها على اللحمة هنغطيها وهندخلها التلاجة ونسيبها في التلاجة كده على الأقل يوم، عشان اللحمة تلحق تتشرب كده شوية من التتبيلة، عشان بعد الشوي نلاقي طعمها حلو. وبعد ما اللحمة اتبلت كويس هندخل بقى على مرحلة الشوي. هنبدأ بقى نحط فحم، واهم حاجة ان احنا نكون حاطين كمية مناسبة، وهنسيب الفحم ياخد وقته لحد ما الجمر يبقى احمر ومفيش اي لهب. ولو عندك بقى شواية صغيرة زي كده هنوزع الفحم بالتساوي. هنجيب بعد كده الشبكة وهنبدأ نرص عليها اللحمة، وانا هنا استعنت باخويا الكبير ان هو يشوي. ولو وصلتوا لعند هنا وعجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. هنقفل بقى الشبكة وهنسيبها تستوي براحتها. واهم حاجة ان احنا ما نقلبهاش كتير عشان اللحمة ما تنزلش عصارتها. وبالنسبة للتقديم ممكن بعد ما هتستوي نقدمها كده في طبق يكون فيه بقدونس او بصل معاه سماق، وفي ناس بتحب ان هي تحط على الفحم معاها شوية فلفل وطماطم يدوا نكهة. وفي الاخر بقى خلاص هنبدأ نختبرها بسكينة. لو السكينة طلعت نظيفة يبقى كده اللحمة معانا مستوية، لو طلعت نسبة دم بسيطة هنسيبها كمان شوية على النار. وكده نكون خلصنا مع بعض وصفة النهاردة، اللحمة المشوية على الفحم من اول خطوة لاخر خطوة. جربوا الوصفة دي بنفس الخطوات وصدقوني هتنبهروا من الطعم. وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد.